بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نحاولوا نبداو واحد الدروس واحد الدرس، واحد السلسلة ديال لي زيكزيرسيس والدروس بالنسبة لواحد بروغرام و بيان واحد لوجيسيال هو اوتومجين. هو هذا اوتومجين ان شاء الله غنشوف فيه الجرافسات، وبالنسبة من بعد غنشوف دي زيكزيرسيس اوتومجين بالنسبة للجرافسات، وبالنسبة لهادشي ديال لادير والليستولوج في ستيبسات ميكرووي ان شاء الله، باش نحاولوا ان شاء الله في هذا الفيديو نفهموا الجرافسات ونفهموا اللادير، ونشوفوا ان شاء الله كيفاش نحاولوا جرافسات اللادير الجرافسات ان شاء الله. ومهم ندخلوا الاوتومجين ديالنا ونبداو اللوجيسيال ديالنا، نبداو نشوفوا المحتوى ديالو بعدا، ونديروا شي اكزرسيس بسيط ان شاء الله باش يبان لنا هادشي. مهم ندخل اللوجيسيال تيعطينا هاد لا فونيتر غادي تنديروا اكسبير، نديروا اوكي. هو اللوجيسيال ديالنا وتندخلوا فولدرز، عفوا فولدرز، تنوركو على بغون 3 غنديرو اد ا نيو فولدر. اوكي، تسميو السميه ديال الاكزرسيس ديالنا ولا البروجي ديالنا، ونديرو مثلا اكزرسيس باغ اكزومبل، او بيان مهم نديرو اكزرسيس اكزرسيس باغ اكزومبل. مهم اوكي، دابا ملي طلع لينا هاد مسحات لينا، طلع لينا هاد لا فونيتر، هذه هي اللي غنديرو فيها الجرافسات ديالنا، اللي كنديرو فيها الجرافسات ديالنا. بالنسبه للجرافات تنوركو على بوطون دغوا تيطلع لنا هنا انيسيال ستيب انيسيال وستيب نورمال ترانزيسيون، وهذه بالنسبه لللانك. وهنا تندخل الا بغينا نديرو بزاف، مثلا باش ما نبقاوش نضيعوا وقتنا بقى نديرو ايتاب انيسيال. هذه مثلا بغينا عندنا واحد البروغرام، واحد البروجي كبير او فيه ديفيرجونس اون اي او بيان ديفيرجونس اون او، مثلا نديرو ديفيرجونس اون اي اون او، نديرو بحال هكا ديفيرجونس اون او، تنديرو العدد ديال لي برونش اللي بغينا، نديرو حنا مثلا 3، وتنديرو تاني هنا شحال ديال لي ستيب اللي بغينا. مثلا هنا جاب الله عندك شي كغاسات كبير، عوض ما تبقى ترسم هنا بقى ترسم وحده بوحده، تجي لهنا تتبسط داكشي، تتختصر الوقت ديالك. مهم وهنا اكسيون اذا بغيتي تزيد، فوالا هادشي اللي كاين هنايا. المهم هنا بالنسبه للترقيم، ترقم من زيرو فيرست ترقيم. بغيتي تبدا مثلا من الزيرو، ولا بغيتي تبدا من واحد اللي يعطي انيسيال تعطيها مثلا زيرو ولا شحال بغيتي تعطيها، وتبدا مثلا نديرو هنا بحال هنا باغ اكزومبل، هنا عطاونا زيرو 10 20، دخلت نديرو زيرو 10 20. الا بغيتي تبدل تاني دير حتى هنا زيرو 1 2 3 بدات تبقى غاديه. مهم واحد البارتيه. المهم دابا نمشيو نديرو ان بتيت اكزرسيس، بلاتي نحيدو هذا، نديرو ان بتيت اكزرسيس باش نفهمو هاد لوجيسيال، ونفهمو كيفاش كنديرو لا سيمولاسيون. وان شاء الله راه فيه بزاف فهاد لوجيسيال هذا اوتومجين، والصراحه زوين بزاف. باردون. وان شاء الله غنديرو نبقاو نديرو دي زيكزرسيس ان شاء الله في هادشي، تتمكنوا ان شاء الله من تولي محترفين في الجرافسات ان شاء الله باذن الله. المهم نبداو نديرو اكزرسيس او بيان ان اكزرسيس تري سامبل، ومن بعد يكون خير ان شاء الله. المهم فهاد الاكزرسيس وبيان هاد الحلقه الاولى نديرو ان اكزرسيس ديال اون لامب مثلا، او بيان ان ديماراج ديريكت. اوكي، المهم نديرو سيدي ليطا انيسيال، فوالا نجيبو هنا. بغيتي تحولها تدير لها بحال هكا، فوالا
ولا المهم نديرو ترانزيسيون، نديرو ايتاب. هنا بالنسبه لي الناس اللي يلا داخلين هاد اللي يلا ما عارفين شنو سميتو غرافسيت، بالنسبه لهذا تنسميه ترانزيسيون وهذه ايتاب. سي اون ايتاب ترانزيسيون ايتاب انيسيال، تندير ايتاب ترانزيسيون ايتاب ترانزيسيون. ما يمكنش دير الناس دوز ايتاب. مثلا بغيت ندير هنا ايتاب ما يعطيوهاشني كاع. هنا بغيت ندير ترانزيسيون، ملي تندير ترانزيسيون تيعطيوني دي ايتاب. نديرو هنا ترانزيسيون، ملي تندير تيعطيوني ايتاب. سي قبيله ملي مازال ما دارناش ترانزيسيون ما عطاناش ليتاب، عطانا غير لينك و ترانزيسيون. فهمتيني؟ ميمكنش دير ترانزيسيون مع ترانزيسيون الا ايتاب مع ايتاب. المهم نديرو اسيدي هنا نديرو دي في ايكغيك مثلا ايتا انيسيال، نوركو على المارش مثلا. نديرو هنا المارش اسيدي، نديرو هنا اكسيون. تنبغي نديرو اكسيون تنوركو على بوطون دغوا وتنديرو اكسيون ريكتونغل. نديرو الاكسيون ديالنا مثلا نديرو لومب. هنا غنديرو واحد القضيه. المهم بلاتي نكمل هذا ونزيدو نديرو واحد القضيه. المهم نديرو هنا اري مثلا. فوالا تنجيو لهنا تنديرو بوطون دغوا تنديرو اللينك، تنحطو هذه هنا تنوركو وتطلع لنا. فوالا نوركو تاني باش يرجع لنا هذا ليطا انيسيال. ملي دير هادي لاري يرجع لنا ليطا انيسيال. وهنا تنجيو تنديرو تنديرو لا فليش ديالنا لينك ديريكت باش تطلع لنا الفوق. المهم دابا مزيان ملي تتورك على كاو يعطيك هنا هادي باش دير لي زادريس. فوالا بالنسبه للاوتومجين تنديرو اي بالنسبه لي سورتي اي نديرو حنا كاع مينيسكول باش تبان. اي بالنسبه لي سورتي و او بالنسبه لي زونطري. بالنسبه عفوا العكس، اي بالنسبه لي زونطري و او بالنسبه لي سورتي. المهم عندنا هذا لي ترانزيسيون سي سون دي زونطري. ترانزيسيون سي سون دي زونطري، دي بوطون بوسوار ولا ان فان كورس ولا ان ديتيكتور ولا. المهم transitions sont des entrées ou les étapes sont des sorties. Un extravan ou bien un vérin ou bien une vanne ou bien un moteur ou bien une entrée une sortie. المهم نمشيو نديرو السيميلاسيون، نديرو دي زادريس ديالنا. مثلا المارش نديرو ليه اي 1 اي نديرو ماجيسكول اي 1. اغي نديرو اي 2. لومب سي اون سورت نديرو لا او 1. فوالا ها هو الجرافس ديالنا ولا التمرين ديالنا تيشارج. المهم ها هو عطانا دابا باش نديرو لا سيميلاسيون. تنديرو كاو ملي تنبغي نسيت ما قلت لكم ملي تنبغيو تنقادو ستيب عفوا الجرافسات ديالنا ملي كنبغيو نديرو سيميلاسيون تدير كاو. مثلا الا بغيتي دير لي زادريس قبل ما دير سميتو مثلا بلاتي نحيدو هادي حنا سيدي يلا درنا قبل تبع زال ما بغيتي ما قديتيش هادي الجرافسات وبغيتي دير دي زادريس هما الاولين تسبقهم تتمشي لهنا سامبول هيا تعطيها لك هنا تتكتب تدير لي زادريس ديالك لي سورتي لي زونطري. هنا هيا عندنا حنا المارش اي 1 اري اي 2 لومب او 1. فوالا تتمشي لنا سامبول. المهم نرجعو ليكزارسيس ديالنا نديرو كاو باش نديرو لا سيميلاسيون. فوالا دابا مزيان نديرو المارش. ها هو خدم لينا لومب. ملي نبغيو نطفيوها نديرو اري ها هو تحبس لينا. المهم هنا الى بقيت مورك